بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. मैं बैठा हुआ कैसा है? भैया तो थोड़ा जाओ نعم العبد إنه أواب. بارك الله علما وعملا. واذكر عبادنا إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. بارك الله علما وعملا وفنا. هذا ذكر الله. هذا ذكر ما شاء الله. هذا ذكر
الله جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد حياك الله هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوز مقتحم معكم لا مرحبا بهم الله إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار اتخذناهم سخريا اتخذناهم سخريا اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار صدق الله العظيم ما شاء الله